قرأت قصة قبل حين بلغت مني مبلغا بعيدا في التأثير أيها الإخوة، وهي قصة أجنبية من أمريكا. غلام يافع يمشي في الشوارع يتجول على قدميه، يبيع بعض الملابس المستخدمة من أجل أن يساهم في تسديد نفقات تعليمه. كان فقيرا مملقا المسكين في بنسلفانيا، وذات يوم كان الجو حارا جدا، وبلغ به العطش مبلغا بعيدا حتى خارت قواه واصفر وجهه، وما عاد يستطيع أن يبل حلقه بريقه، جف حلقه في ريق المسكين. فقرر أن يتسول يتكفف الطعام من أول منزل يصادفه. وفعلا أول منزل على الناصية طرق الباب، فخرجت فتاة لطيفة مهذبة كثيرة الطرف، حيية مؤدبة، يبدو أنها تربية دينية. قالت: نعم يا أخي، ماذا تريد؟ فالرجل ناله الحياء، ركبه الحياء، لم يستطع، ليس متعودا أن يشحذ على الشحاذة. قال: حسن، لا أريد إلا كوب من الماء البارد من فضلك. ففهمت، رأت الجهد، فتاة ذكية، ذكاء، هذا اسمه الذكاء العاطفي. شفتوا؟ فهمت من وجهه والخجل، بده شيء ثاني. فأتت له بكوب ماء وبكوب آخر من الحليب الساخن، وأعطته له، فشكرها وشرب الكوبين على عجل. ثم لم يكن معه إلا 10 بنسات، وعمل كأنه يريد أن يخرج ثمن الكوب. قال: يا أختاه، كم ثمن الكوب؟ قالت: لا كلا، هذا لا ينبغي، لقد علمتني أمي ألا أنتظر أجرا من أحد على الطيبة والمعروف. تربية دينية. قالت: لا، أمي علمتني هذا منذ نعومة أظفاري، افعل الخير كما نقول وارميه في البحر، لا نريد منكم جزاء ولا شكورا، لا نريد هذا. فقال: شكر الله لك، ثم انطلق. وكرت السنون أيها الإخوة، ولعلها بضع عقود. كرت السنون، كبرت هذه الفتاة المسكينة، وكان يعني حالها من ناحية مالية كما يقال يعني غير متيسر، كانت تعيش في عسرة أو شبه عسرة. ألم بها أو نزل بساحتها مرض عضال برح بها حتى عجز كل أطباء قريتها الصغيرة أيها الإخوة في تلك الولاية عن معالجتها. فارتأى بعضهم بعد ذلك أن يبعثوا بها إلى أعظم مستشفى في الولاية على الإطلاق، وفيها أعظم قسم لأمراض النساء والولادة. وفعلا نزلت المستشفى وهي لا تدري، استسلمت للقدر، لا تدري كيف ستسدد الفاتورة بعد ذلك، فاتورة هذه المشفى الكبيرة الشهيرة، أرقى مستشفى على الإطلاق. ولكن الله تبارك وتعالى يسر لها طبيبا كان رئيس قسم الولادة، يعني نساء والتوليد أيها الإخوة، وكبير المستشارين في المستشفى، وهو واحد من 4 أسسوا تلكم المشفى، مشفى جونز هوبكنز، هو أحد هؤلاء الذين أسسوها. عام 1895 ميلادية أسست جونز هوبكنز في تلك السنة أسست. هذا كان أحد ال4 وكبير المستشارين. الله قذف في قلبه الرحمة بها والشفقة عليها ووفرها، فجعل يعنى بها، أجرى لها كل الفحوصات، ثم دخل في معركة شرسة مع المرض اللعين. انتهت بفضل الله بإجراء عملية طويلة مرهقة ساعده فيها جماعة من معاونين أطباء المهرة، وبفضل الله مع الأيام بعد أيام قليلة ظهرت النتيجة المبهرة المفرحة، لقد نجحت العملية وبدأت تنقح الفتاة أو المرأة وتتعافى، تتماثل للشفاء التام بفضل الله عز وجل. وجاء اليوم الذي ينبغي أن تسرح فيه من المشفى وأن تدفع الفاتورة البل، ولكنها كانت في حالة توتر شديدة جدا جدا. لماذا؟ لأنها لا تدري كم ستبلغ هذه الفاتورة، وبالحري هي مبلغ عظيم جدا جدا، لعلها ستبقى تعمل بيديها إلى أن تموت حتى تسدد تلكم الفاتورة. بقيت متوترة مسكينة في حالة ترقب، إلى أن جاءتها إحدى الممرضات بالفاتورة، جاءتها بها في ظرف، فأخذتها بيدين مرتعشتين، وبخط أحمر مباشرة انتقل نظيرها إلى أسفل الورقة، حيث خط بالأحمر العبارة التالية: It paid full أو in full with cup of milk, with 1 cup، واحد فقط، مش حتى with 1 cup of milk، لقد دفعت بالتمام، سددت. paid in full يعني سددت تماما هذه الفاتورة بكأس من اللبن مع خالص الشكر. فتأثرت، لم تكد تتذكر ما معنى العبارة. وبعد أقل من دقائق جاء الطبيب الفارع الطول المهذب المحيا الخلوق
البروفيسور الدكتور هوارد كيلي، أحد المؤسسين الأربعة كما قلت ورئيس قسم النساء والتوليد. قالها: سيدتي الكريمة والمرأة الرحيمة، أتعرفين من أنا؟ قالت: لا. قال: أنا هوارد الصبي الذي مننت عليه قبل كذا وكذا سنة بكوب من اللبن. كل ما قدمته أرجو أن أكون ساهمت بتسديد ما علي من دين إزائك أيتها المرأة الرحيمة. الله أكبر. إذن هكذا يكون الشكر. قال الشاعر العارف: أفادتكم النعماء مني ثلاثة: يدي ولساني والضمير المحجبة. يدي للطاعة، الشكر يكون بالطاعة، ولساني بالثناء، والضمير المحجبة بالتوقير والمحبة. هذا هو الشكر. الشكر يكون باللسان، ويكون بالقلب واستشعار النعمة والفضل للمنعم، ويكون بالفعل والسلوك، بالجوارح، بالأعضاء، كما فعل البروفيسور هوارد كيلي. طيب الله ذكره. حقيقة شيء عجيب جدا جدا ومؤثر أيها الإخوة. في الحديث المخرج في الصحيح في البخاري وغيره: المسلم إذا أسدى إلى أخيه معروفا يأتي هذا المسدى إليه يوم القيامة في موقف كرب في كربات القيامة ويشفع فيه. ما رأيكم؟ لماذا تشفع في أخي؟ يقول: لأنك أسديت إلي. النبي قال: سقاه شربة ماء. النبي ذكر السبب: سقاه مرة شربة ماء. شافوا عرقان خائر القوى، يلهث المسكين تعبان، فتقدم إليه بشربة ماء. الله تبارك وتعالى سيشفع من أسديت إليه اليد في المسدي، ولنعم الرجلان هما الشافع والمشفع فيه.